عليكم غزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. جيتكم بفيديو جديد اللي طلبوه ليا البنات بزاف. غادي نوريكم اليوم في هذا الفيديو كيفاش توجدوا ليلة الحنه، يعني طبله ديال الحنة، براسليات، كموسات، الشموع، كلشي باقل تكلفة من عندكم ان شاء الله، وبداك الشيء اللي كيعجبكم. وان شاء الله يتم على كل وحده هادشي وجدتو لصاحبتي اللي كنتمنى ليها السعادة من كل قلبي وفرح ليها بزاف بزاف بزاف. غادي نبداو اول حاجة ان شاء الله بالمرمى. كتاخدي المرمى، كديري ثوب ديال la toile وكترسمي داكشي اللي بغيتي. مثلا في هذه انا رسمت كريمة ومحسن، ورسمت واحد اليدين هكا مشادين. après كتاخدي نتيا الخيط اللي عجبك، الالوان اللي عجبوك، صافي، وكتخدميها بهذا الشكل. قبل كتكوني déjà لوستي السينتا على المرمى. بالنسبة للبراسليات ما شاركتهمش معكم، عند بالي راه كنصور، في الاخر لقيت راسي ما صورت والو. صايبت براسليات صغار، ماشي صغار، خضرين البنات، وصايبت هاد الابيض لاله العروسة. هنا صايبت هكا بخيرات شريتهم ب 22 درهم وعمرتهم بالسرغينه ودرت ليهم بلاستيكات ديالهم، سلوفان ديالهم، ودرت لهم ديك البابيونه من الفوق. وهنايا البنات غنوريكم كيفاش كتصايبوا البابيونه ديال الكموسات. بنتي تبارك الله راه معاوناني، اللي حسيتها كتهزها ترميها للور. اذا ها هما البنات هذا الشكل. تقدروا توقفوا الفيديو بشوية عليكم تعرفوا الطريقة اللي كندير. هكا كتلوي على صباعك بجوج، كتخدمي صباعك بجوج، صافي، وكتبداي تزيري في هذا الشكل. من كتطلقي كتشات لك هكا بابيونه غزاله، صافي. كتقطعيها، كديري لها الحجيره اللي بغيتي. انا ضفت حتى دوك اللعيبات فيهم حناء مباركة، نتوما غادي تشوفوهم، انا غادي نعاود معكم باش تشوفوا. هنا العروسة اختارت لوزات بيضين، درتهم ودرت دوك ستيكرزات صغيورين اللي فيهم حناء مباركة، ولصقتهم، وهانتوما شاهدوا معايا كيفاش. هنا البنات فكرة جديدة، هذا واحد الطابلو صايبته لاله العروسة كريمة، غادي تحطوا ان شاء الله نهار تركب الخواتم، وراه غادي نصوروا لكم تشوفوه في les stories ان شاء الله. هانتوما خدمنا على le thème في الاحمر والذهبي، حيت عندها اصلا les boîtes ديال الخواتم وداكشي احمر، و la robe غتكون في الابيض، وخدمت على الابيض كما قلت لكم والاحمر والذهبي. كملتش معكم هادو الكموسات. هنا كتاخدي تبصيل على القياس اللي بغيتي، كدوري عليه في الثوب. الثوب شريناه بشي 25 درهم تقريبا ولا اقل، وكدوريه هكا، كتحطيه، كتقطعيهم دوك الدوائر، كتحاولي تخيطي على ديك الدواره صافي، وكتاخدي الحنة كتعمريها صافي، وكتزيري الخيط صافي، وها هي الكموسه واجده. كتعقدي الخيط مزيان باش ما تحلش صافي، وكتلصقي فيها دوك البيبيونات اللي وريتكم قبل. ها نتوما شوفوا الكموسات ديالنا كي كيجيو واعرين و cute cute بزاف بزاف. صايبت كذلك واحد الطابلو جديد كتكتبي فيه داكشي اللي بغيتي. حنا كتبنا welcome to الحنة day of كريمه. كنرسم بهاد البوماده هادي، après كندير brillant حتى كنشوف مزيان على خاطرها وكنحيدو. من اللور درت papier mousse brillant لصقته باش كيبان الطابلو هكا واعر. هادشي كامل البنات راه طلع باقل تكلفة. ها نتوما الشكل النهائي ديالو ها هو. كذلك غادي نصايب حتى قويلبات السكر. للاسف كانوا عندي 7، فاش جيت نحلهم لقيتهم شي جوج وقيله جوج مهرسين صافي، اضطريت اني نحيد دوك الجوج وخدمت غير على 5 ديال القويلبات ديال السكر. غادي نرسم كذلك بنفس البوماده باش رسمت الطابلوات، وغادي نزوقهم بحجيرات في الخضر من الوسط. لاحظوا معايا هذا هو الشكل النهائي ديالهم. كتزوقهم بالطريقة اللي حبت لكم الخاطر كديروها. هنا بالنسبة لكيسان كنت déjà خدمتهم وما صورتهمش شحال هادي وحطيناهم. خدمت على le thème ديال الفاسي، داكشي علاش تجمع ان شاء الله غادي نخدمو بهذا le thème. نفس الشيء كنرسم بنفس البوماده وكذلك كندير brillant صافي. من بعد ما كينشفو كنمسح داك ال brillant كيوليو فحال هاد الطريقة فحال هاد الشكل، كيجيو غزالين بزاف. للاسف ما كانش اللي صور ليا، داكشي علاش ما صورتش كيفاش كنت كنرسم، حيت كنت كنشد بيدي بجوج. وبالنسبة للدهاز ديال صاحبتي كامل انا اللي صايبته، صايبت السينتات وصايبت البابيونات وهو كيفاش طلع، وغادي نصور لكم ان شاء الله في story. هنا صافي جمعناه وحطيناه في la valise حتى نقادوه ان شاء الله في الضيافر. بالنسبة les produits، داكشي د الحمام، ماكياج، كلشي درناه في des boîtes، جا غزال و cute. ما صورتوش للاسف، ولكن راني صورته لكم هكا كامل مكمول. درنا ليهم بابيونات، درنا ليهم سلوفان هو الاول، après درنا بابيونات هكا في هذا الشكل. شوفوا معايا حتى ديال الصلاة مبخره مع صلايه في واحد هذا على شكل قليب جواعر، في واحد ال boîte على شكل قليب جواعر. ها هما هنا صافي حطيناهم استفناهم هكا. كنكون وصلت معاكم الى نهاية الفيديو. ها هي الطبيله طلعت واعرة كتحمق، كنحس براسي كل شوية كنزيد نطور من القدرات. كنشكركم بزاف البنات. بالنسبة لهاد البطاقات راه انا اللي صايبتهم، طبعتهم وخرجتهم. وكنقول لكم العرايس مرحبا بكم. la table راها هكا كتكون الجلسة، كتختاروها يا فاسيه يا الجلسة الاخرى اللي déjà الناس شافوها عندي وراه كاينه محطوطة في la chaîne. كنتمنى هادشي يعجبكم ان شاء الله، ومرحبا بكم كاملين، عريسات، عيالات، بنات، كلشي مرحبا. وحبيت كذلك نشارك معكم الحنة اللي درتها ليها، عجبتني بزاف، غزاله، حنة فاسيه، كانت من الاختيار ديالها وجاتها مع رجيلاتها ويدياتها فنيونه كتحمق ما شاء الله عليها. وها هي ديال اليدين وراه طلعت ليها واحد اللون غزال غزاله بزاف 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 بزاف. اللي عجبني اكثر ان هادشي اللي لابسه خدمت ليها ماماها بيديها وخدمت ليها هاد les gants، عجبوني بزاف بزاف، ومعاهم حتى القشرة ديالهم جوارين، حاجة اللي مختلفة، اللي ما مولفناهاش بزاف. اذا كنوصلوا لنهاية الفيديو، كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم بزاف وتستافدوا منه. وتهلاو في رزقكم بزاف بزاف بزاف، وباركوا لي لاله العروسة كريمة.